نرحب بهذه المعاهدة التي تمت بين المملكة العربية السعودية وبين حكومة باكستان، الدفاع المشترك فيما بينهما. فنحن نرحب بهذه الاتفاقية والمعاهدة، ونشكر حكومة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظهم الله تعالى. لا شك أن المملكة العربية السعودية هي رائدة الأمة الإسلامية، وهي رائدة ومحافظة للحرمين الشريفين، وفيها مقدسات إسلامية، بيت الله الحرام والمسجد النبوي الشريف. ولا شك أن العالم الإسلامي يقدس هذه الأماكن الطيبة الطاهرة. فالمعاهدة أو الاتفاقية التي وقعت بين ولي العهد السعودي وبين رئيس وزراء ورئيس حكومة باكستان السيد شهباز شريف، فهذه اتفاقية طيبة. نحن نشكر حكام البلدين، وأيضا نهنئ ونبارك لشعب البلدين الشقيقين، ونشكر أيضا حكومة باكستان والجيش الباكستاني، لأنه كلف بالدفاع عن المملكة العربية السعودية، وهذا ليس فقط تكليف، إنما هو تشريف للجيش الباكستاني وللشعب الباكستاني وللحكومة الباكستانية. لا ريب فيه. الشعب الباكستاني والشعب السعودي زنداباد، والحكومة المملكة العربية السعودية وحكومة باكستان زنداباد، وباكستان سعودية دوستي زنداباد.